عليكم ورحمة الله وبركاته طلبة وطالبات تانية ثانوي. بإذن الله هنحل في الفيديو ده موديل 1 في الديناميكس. طبعا احنا هناخد الأجزاء المقررة علينا بس لغاية 15/3. بتمنى نعمل لايك وشير للفيديو علشان يوصل لأكبر عدد من أصحابنا يلحقوا يراجعوا، ونعمل سبسكرايب للقناة ونفعل الجرس علشان يوصلنا كل جديد. نبدأ السؤال نمبر 1. A biker A move with speed 50 km per hour observes a car B in front of him which is moving in the same direction as biker, but it seems as it's getting away from A with speed 15 km per hour. Then the actual speed of the car is كام كيلومتر per hour؟ طيب هو ايه؟ عندي بايكر، اوكي، البايكر ده سميته A، اوكي، وقال لي ان هو بيتحرك ال VA equal 50 كيلومتر بير اور، بيتحرك بسبيد 50 كيلومتر بير اور. طيب هو observe ايه؟ observe car B in front of him وماشية في نفس الاتجاه in the same direction. it seems as يعني هو شافها بتتحرك بكذا، يعني دي relative speed. اوكي، طيب relative speed كنا بنكتبها ايه؟ هو مين الobserver ايه، اوكي، وشاف الفيلوسيتي بتاعت ايه او السبيد بتاعت ايه؟ بتاعت الكار، يبقى ال VBA. دايما بنكتب الريلاتيف فيلوسيتي الجسم اللي انا بلاحظه الاول والاوبزرفر بعد كده، تمام؟ يعني بي هو ايه اللي seems to ايه ان هو ماشي بسرعه 15 كيلو متر بير اور. طيب عايز ايه؟ عايز ال VB اللي هي الاكشوال سبيد بتاعه الكار ايكوال ايه. طيب انا كان عندي ايه؟ كان عندي الريلاتيف سبيد اللي هي ال VBA، الرول بتاعها كان بيقول لي ان هي ايكوال ال VB ماينس ال VA، تمام كده؟ طيب لو انا هاخد البوزيتيف دايركشن بتاعي كده يبقى ال VA ماشيه في نفس اتجاه ايه؟ ال VB. خلاص انا كده هعمل دايركت سبستيتيوت. انا عندي هنا 15 والفي بي هي دي اللي انا عايزاها ماينس الفي اي اللي هي 50 كيلومتر بير اور، يبقى الفي بي ايكوال 50 بلس ال 15، هودي ال 50 الناحيه الثانيه يبقى ايكوال 60 ايكوال 65 كيلومتر بير اور. وطبعا انا بصيت على اليونتس لقيتها ان هي اوكي ماشيه مع بعضيها، يبقى ده هو الاختيار رقم دي. Number 3. Two cars are moving on the same straight line but in opposite direction. If the distance between them 4 kilometer and the speed of one of the two cars is 70 kilometer per hour and they meet after 2 minutes, then the actual speed of the other equal قد ايه؟ طيب هو ايه اللي حاصل عندي؟ عندي two cars، اوكي، ولتكن دي A ودي B، اوكي، والاتنين opposite direction، نفس اللاين، ها، same straight line but in opposite direction. ال distance between ال two cars دي equal 4 كيلومتر، اوكي. ال speed of one of the two car equal 70 كيلومتر، اي واحدة فيهم، اوكي. and they met after 2 minutes، هيتقابلوا بعد ايه؟ بعد t equal 2، تمام. then the actual speed of the other عايز ال VB equal قد ايه؟ طيب هنفترض ان هما مثلا هيتقابلوا في المكان ده وهسمي ده X، اوكي. طيب هما هيتقابلوا بعد قد ايه؟ هيتقابلوا بعد 2 minutes. طيب يبقى انا اقدر اجي بالنسبه لل VA، اوكي، انا عندي VA، تعالوا ندرس بقى الكار الاولانيه. ال VA equal 70 كيلو متر بير اور، اوكي، والتايم 2 minutes، تمام. طيب التايم 2 minutes وانا هنا عندي كيلومتر بير اور، يبقى انا محتاجه التايم ده اخليه ايه؟ اخليه بالاور، لان هو عايز في النهايه الفيلوسيتي بالكيلومتر بير اور. طيب علشان اخلي التايم بالاور هعمل ايه؟ ال2 اللي هي المينتس اوفر ايه 60، يبقى ايكوال 1 اوفر 30 اور، تمام كده.
طيب القانون بتاع الفيلوسيتي بيساوي ايه؟ الفي ايكوال الدي اوفر التي. طيب هي الدي اللي هتقطعها الكار دي، تمام، احنا افترضنا ان هم هيتقابلوا في اكس عند ايه؟ عند بعد دقيقتين. اوكي، طب الكار ايه هتقطع المسافه دي اللي هي اي اكس. اوكي، هفترض ان دي هي الاي اكس، اوكي، اوفر التي. يبقى انا من هنا اقدر اجيب الاي اكس. اوكي كده، الاي اكس هتساوي ايه؟ الفي اي في التي، يعني ايكوال 70 تايمز 1 اوفر 30. يبقى الاي اكس ايكوال 7 اوفر 3 كيلو متر، صح كده؟ طيب نيجي بقى نشوف الكار التانية. الكار التانية لو أنا هنا المسافة دي طلعت 7 over 3، يبقى المسافة التانية دي equal قد إيه؟ هتبقى 4 كيلومتر minus 7 over 3. تمام كده؟ طيب يبقى تعالوا بقى ندرس الايه؟ الكار بي. طيب هقول ان الاكس بي ايكوال ايه؟ ايكوال الفور، المسافة اللي بينهم، minus 7 over 3، يعني ايكوال 5 over 3 كيلو متر. تمام؟ طيب هتقطع المسافة دي في قد ايه؟ في تي equal 1 over 30 hour. تمام؟ يبقى اقدر اجيب ال VB. ال VB هتساوي ال XB الديستانس اللي هتقطعها على ايه؟ على التي، يعني 5 over 3، تمام، اللي هي ال XB، على الايه؟ ال 1 over 30، ده هيديني 50 كيلو متر بير اور، وتبقى هي دي الإجابة نمبر A. Number 4. If a car moves with uniform speeds. Uniform speeds يعني ايه؟ يعني مفيش acceleration عندي، يعني uniform motion. طيب الكار ماشية بuniform speed equal 90 كيلو متر بير hour for 30 minutes. اوكي، يبقى t equal 30 minutes. عندي هنا كيلومتر بير اور وهنا 30 minutes، يبقى على طول احول دي لايه؟ لاور، اقسم على ايه؟ على 60، يبقى half hour. تمام. then the covered distance equal ايه؟ طيب انا عندي ال v equal ال d على ال t. طيب انا عندي ال v وعندي ال t، يبقى كل اللي باقي لي ان انا اجيب ال distance اللي هي equal v times t، اللي هي 90 times half equal 45 كيلو متر بير اور، وهي دي الإجابة نمبر C. Number 5. The position vector of moving body is given by ادي ال position vector R equal 3t plus 2 in the direction of I plus 4t minus 1 in the direction of J. Then the magnitude of its displacement، عايز ال magnitude of its displacement، يعني عايز النورم بتاع ال displacement لما ال t equal ايه؟ لغاية ما t equal 1 second. طيب ايه علاقة البوزيشن فيكتور بالفيكتور اوف ديسبيسمنت؟ كنا بنقول ايه؟ كنا بنقول ان الاس displacement فيكتور equal البوزيشن فيكتور ار ماينس الار نود. طيب ايه هي الار نود؟ الار نود كنت بجيبها ان انا بشيل كل تي، اوكي، واعوض عنها ايه؟ بتايم زيرو. تمام، يعني الار نود ايكوال هنا، ادي هنا 3 تي، 3 تايمز 0 0، يبقى يتبقى لي ايه؟ ال 2 in the direction of I minus ال 1 in the direction of J. طيب الار دي هيبقى هنا ايه؟ الار هنا عندي هي الار 1 لان عايز تل السكند ايه؟ 1، يبقى R1 هشيل كل t واحط مكانها ايه؟ 1، يبقى 3 times 1 3 plus 2 equal 5i. تمام، وهنا 4 times 1 يبقى 4 minus 1 equal 3، يبقى plus 3g. تمام. طيب اجيب بقى الاس equal ايه؟ الار minus الار نوت.
يبقى 5 minus 2 equal 3i، و 3 minus ال 1 يبقى positive 4g. طيب النورم كنت بجيبه ازاي؟ سكوير الاول بلس سكوير التاني، ده تحت الروت، يبقى النورم equal روت سكوير لل 3 سكوير بلس ال 4 سكوير، يعني equal ايه؟ 5. length unit، وهو ده الاختيار نمبر A. Number 8. Which of the following position time graph represent a displacement of a particle؟ طيب هي ايه displacement؟ الديسبليسمنت هي ال smallest distance between ال starting point and ال end point. اوكي، يبقى انا لازم اكون بادئه من ال t equal 0 البوزيشن اللي هو بتاع البدايه لغايه الايه الاند بوزيشن. اوكي، يبقى من الاند بوزيشن للايه من الستارت بوزيشن للاند بوزيشن. طب الستارت بوزيشن ما هو لازم يكون 0، يعني لازم تكون التي ايكوال 0 والاكس ايكوال 0. تمام. طيب لو بصينا هنا على الجرافس كلها هلاقي الوحيد اللي هو بادئ من الاوريجن هو ايه؟ هو البي. تمام، يبقى الإجابة بتاعتي هنا هي نمبر بي. ليه؟ علشان البداية بتاعته 0 و0. Number 12. If the speed of car is reduced regularly from 90 km per hour to 36 km per hour in 5 seconds. يعني أنا عندي كار السبيد بتاعتها بتنقص من 90 كيلومتر بير اور لغاية ايه؟ لغاية 36 كيلومتر بير اور. الكلام ده حصل في تايم قد ايه؟ تايم equal 5 seconds. okay, then the car moves with deceleration of magnitude ايه؟ تمام، يبقى هو قايل لي ان هنا ايه؟ ان الكار دي deceleration. ليه decelerate؟ لان السرعة بتاعتها قاعدة بتنقص. تمام كده. طيب نمرة 1 انا عندي هنا التايم بالسكند، اوكي، وعندي الفيلوسيتي بالكيلومتر بير اور، يبقى كده اليونتس هنا محتاجه تتظبط. طب ايه طالبها بايه؟ بمتر بير سكند سكوير. يبقى نمره 1 وقبل اي حاجه هاخد الفي، طبعا دي بالنسبه لي بتمثل الفي نوت، اوكي، وهي دي ايه؟ الفي فاينل اللي وصلت لها. طيب هقول ان الفي نوت ايكوال 90 كيلومتر بير اور. طيب انا محتاجه ده يتقلب لايه؟ لمتر بير سكند، يبقى هضرب في ايه؟ كيلومتر عشان احوله لمتر يبقى 1000. الاور عشان احولها لسكند يبقى 60 تايمز 60، يبقى الكلام ده هيديني 25 متر بير ايه؟ بير سكند. طيب نيجي نعمل نفس الكلام للفي. الفي ايكوال 36 كيلومتر بير اور، يبقى 36 times 1000 over 60 times 60 يعني equal 10 متر بير سكند. طيب القانون اللي بيدوم، طبعا انا هنا عندي deceleration، اوكي، عندي ايه؟ deceleration، يبقى انا عندي ايه هنا؟ uniform variable motion. اليونيفورم variable motion يبقى 3 equation of motion شغاله معايا. طب انا هنا عندي v نوت وعندي v وعندي time، وباقي لي ان انا اجيب الاي، يبقى على طول الايكويشن نمبر 1 هي اللي تمشي معايا. الفي ايكوال في نوت بلس الاي تي. تمام، هعوض بقى بالكلام ده. الفي ايكوال كام؟ 10، الفي نوت ايكوال 25 بلس الاي في التي اللي هي ايه؟ اللي هي 5 سكند. من هنا الاي هتطلع ايكوال نيجاتيف 3 متر بير سكند سكوير. ليه النيجاتيف ده؟ طبيعي تطلع بالنيجاتيف لانها ايه؟ لانها ديسلريشن. اوكي، طيب هو هنا عايز ايه؟ عايز الديسلريشن اوف ماجنتيود ايه؟ يعني هو قايل لي ديسلريشن وعايز الماجنتيود بس، يبقى الاجابه نمبر سي 3 اللي هي الإجابة، سوري، نمبر دي اللي هي إيه؟ ال A equal 3. طب ودينا الإشارة فين؟ هو عايز الماجنتيود، أوكي، يبقى هنا هتبقى الإجابة نمبر دي. نمبر 16.
A cyclist moves with uniform acceleration. Uniform acceleration يعني uniform variable motion. تمام، يعني 3 equation of motion داخله معايا. till its velocity becomes 7.5 meter per second. يبقى عندي cyclist بيتحرك بيونيفورم acceleration لغاية لما الفيلوسيتي بتاعته وصلت ل 7.85 meter per second. within 4.5 second. الكلام ده في قد ايه؟ في وقت 4.5 seconds. if the displacement of the bicycle within the period of acceleration equal 19 meter. يبقى ال A equal كام؟ طيب تعالوا كده نشوف ايه اللي حاصل عندي. انا عندي هنا بايكس سايكلست بيتحرك ب velocity بيونيفورم acceleration. الفاينل velocity بتاعته كانت 7.5 متر بير سكند. اوكي، اتحرك الكلام ده في t equal 4.5 سكند. تمام، والديسبليسمنت بتاعت السايكلست ده الاس هنا كانت 19 متر. اوكي، وعايز الايه، عايز الايه. طيب هلاحظ هنا عندي ان انا عندي الاكسلريشن مش موجوده، وكمان الفي نوت ايه، مجهوله. تمام، يبقى ابص كده على ال 3 equation of motion. كل ال 3 equation of motion فيها في نوت وفيها ايه، في نوت وفيها ايه. طب ما انا كده عندي 2 ان. طيب ما انساش بقى الايكويشن اللي على جنب دي اللي انا استنتجت منها الايكويشن الثانيه، ان الاس ايكوال في نوت بلس الفي على 2 في التي. يبقى الاس ايكوال في نوت بلس في اوفر 2 تايمز تي. هخلي بالي واخد يعني اخدها معايا في الحسبان كده كانها ايه، ايكويشن رابعه هستخدمها على جنب، هتوفر عليا ان انا احل ايه 2 ايكويشن انتو unknown. طيب انا عندي هنا ايه، عندي اس وعندي الفي وعندي التي، يبقى اقدر من هنا ببساطه اجيب ايه، اجيب الفي نوت. طيب يبقى ال 19 equal V نوت اللي أنا مانيش عارفاها plus 7.5 over 2 times 4.8.5 اللي هو ال T. يبقى من هنا ال V نوت plus 7.5 هضرب بقى 19 دي هضرب في 2 على 4.5 يبقى equal 76 over 9. يعني ال V نوت equal ايه، equal 17 over 18 متر بير سكند. اوكي، يبقى انا كده جبت ايه، جبت ال V نوت. طيب بما اني جبت ال V نوت اقدر بقى اشتغل بالسكند equation of motion اللي بتقول لي ان ال S equal V نوت T plus half A T square. تمام، طيب ال S equal ايه، 19. ال V نوت equal لسه جايباها 17 over 18 times 4.5 plus half ال A مانيش عارفاها 4.5 سكوير. تمام، هجيب بقى ال A في مكان لوحده على ال A. لما احسب الكلام ده كله هتبقى ال A equal 118 over 81. يبقى ده اللي هو الاختيار نمبر B. 19. Train started its motion from rest from a station with acceleration 1 meter per second square. يعني الترين ده بيتحرك ب acceleration uniform acceleration equal 1 meter per second square. يعني دي uniform variable A motion. At the same instant a man was moving with uniform speed 10 meter per second. يعني المان بيتحرك 10 meter per second uniform speed، وده معناها ان دي uniform motion. الحركة بتاعة الترين ايه، هتدخل فيها 3 equation of motion، لكن المان هيبقى ما عنديش غير الايه، ال d over t. تمام، ال v equal d over t. طيب behind the train and a distance 50 meter from the last door in the train and in the same direction as the train. Then the time elapsed before the man catch the train. هو ايه اللي حصل؟ انا عندي train وليكن الترين ده اهو. تمام، الترين ده start الموشن بتاعته from rest، يعني عندي ال v نوت equal 0. تمام، بيتحرك ب acceleration equal 1 meter per second square. في نفس اللحظة دي كان عندي man
اوكي behind الترين ده بيتحرك بيونيفورم سبيد ال V بتاعة المان equal 10 متر per second اوكي behind الترين والديستانس between المان و between اللاست دور بتاع الترين equal 50 meter and in the same direction as the train, then the time elapsed before the man catches the train. طيب المان هيكاتش ترين امتى؟ انا عندي الترين بيتحرك، يبقى الترين وليكن مثلا ده البوزيشن الاول بتاعه، وبعد كده بعد فترة من الزمن بقى الترين هنا. طيب هنفترض ان المان والترين هيتقابلوا فين؟ هنا. ان المان هيلحق الترين عند ايه؟ عند الديستانس دي. اوكي يبقى انا هنا دي كلها دي الديستانس اللي هيقطعها الايه؟ المان. تمام، يبقى دي الاكس ام. طيب والديستانس اللي هيمشيها الترين هي قد ايه؟ هي دي الاكس ترين. تمام كده. طيب يبقى هيقطعوا في نفس الزمن، يبقى المان اليونيفورم سبيد بتاعته 10 متر بير سكند، المسافة بينه وبين الترين 50 متر. المان ده هيضطر يقطع اكس ام علشان يقلبس الترين، والترين ده هيمشي مسافة اكس تي اوكي في نفس التايم، ودي الجيفنز بتاعته. طيب تعالوا كده ندرس كل حركة لوحديها. تمام، بس الأول خليني أقول إن أنا عندي حاجة مهمة جدا بتربط لي بين التو ديستانس دي. الاكس ام اللي هي الاكس ام المسافة اللي هيقطعها المان ماينس الاكس تي اوكي اللي هي الديستانس اللي هيقطعها الترين ايكوال 50 متر. تمام، مقتنعين كده؟ طيب يبقى الاكس ام ماينس الاكس تي ايكوال لل 50. طيب تعالوا بقى نشوف المان. المان دي يونيفورم سبيد يعني يونيفورم موشن اوكي، يعني القانون الوحيد اللي عندي ان ال V ايكوال ايكوال ال S اوفر ال T. تمام كده. طيب انا عايزه اجيب ال S هنا اللي هي اللي هي الاكس ام. اوكي هجيب الاكس ام. الاكس ام ايكوال ال V في ال T، صح كده؟ ال V اللي هي اللي هي اليونيفورم سبيد بتاعت المان 10، والتايم هو اللي انا مانيش عارفاه، يبقى اكس ام ايكوال 10 تي. طيب تعالوا ندرس الحركة بتاعت الترين. الترين بيتحرك ب V نوت، اولا بادئ من V نوت 0، بيتحرك باكسلريشن 1 متر بير سكند. الاس بتاعته ايكوال اكس تي. التايم هي نفسها نفسه التايم اللي هياخده المان. طيب يبقى انا عندي هنا uniform variable motion، يعني 3 equation of motion معايا. انسب معادله من الثلاثه هنا هتبقى هي الاس ايكوال في نوت تي بلس هاف a t سكوير. اقدر اجيب منها اقدر اجيب منها الاكس بتاعه الترين. اوكي طيب يبقى هبدا بقى اعوض. الاس اللي هي الاس بتاعت الترين احنا قلنا ان هي هتبقى الاكس تي. اوكي يبقى الاكس تي الفي نوت ايكوال 0، يبقى الترم ده كله راح. اوكي هاف الاي 1 وادي التي سكوير، يبقى الاكس تي ايكوال هاف تي سكوير. طيب نروح بقى نعوض في الايكويشنز الاولانيه دي، عشان هي دي هشيل الاكس ام الاكس بتاعت المان واحط مكانها 10 تي، او هكتبها هنا اكس ام ماينس اكس تي ايكوال 50. تمام. طب الاكس ام هي هي 10 تي. الاكس تي هي الهاف تي سكوير ايكوال 50. اضرب في 2 يبقى 20 تي ماينس تي سكوير ايكوال 100. طيب ودي كده الناحية التانية علشان تبقى equation from second degree، يبقى التي سكوير minus 20t plus 100 equal 0. هحل الايكويشن دي على الكالكوليتر، هيطلع التي equal 10 seconds اللي هي الإجابة نمبر B.
Number 20. A bullet is fired from a barrel of a gun with speed 521 meter per second. If the length of the gun is 84 centimeter, then the magnitude of the acceleration inside the barrel of the gun equal كام meter per second. طيب انا عندي البوليت ادي اللي هي الجن كده، هعتبر ان ده اللينس بتاعها. اوكي. طبعا البوليت دي بدايتها كانت ايه؟ الفي ايكوال 0. تمام. هي fired بسبيد قد ايه؟ fired from a barrel of gun with speed fired from البارل بسبيد قد ايه؟ يبقى الفي فاينل بتاعتها ايكوال ايه؟ 521 متر بير سكند. if the length of الجن دي 84 سنتيمتر. تمام. وهاخد بالي على طول انا دايما بتشيك اليونت وانا شغاله، هنا متر بير سكند هنا سنتيمتر، يبقى على طول احول ايه؟ احول السنتيمتر ده لايه؟ لمتر. يبقى 84 اوفر ال 100 هيبقى 0.84 متر. تمام كده. طيب then the magnitude of the acceleration، عايز بقى الاكسلريشن inside البارل دي، وعايزها بالمتر بير سكند سكوير. طيب انا عندي ايه؟ عندي طبعا دي uniform variable motion. ليه uniform variable motion؟ عندي acceleration وعندي v باديه بزيرو ومنتهيه بايه؟ بفي تانية. تمام. طيب يبقى هطبق معايا ال equation of motions. انسب حاجه للكلام ده هي ال third equation of motion اللي هي v square equal v naught square plus 2as. طيب انا عندي ايه؟ عندي ال v. اوكي. ال v equal 521. ال v naught equal 0. اوكي. طب هنا 521 سكوير. اوكي. بلس ال 2 a اللي انا عايزاها، والاس طبعا بعد ما حولتها 0.84. تمام كده. يبقى عشان اجيب ال A يبقى هقسم ال 521 سكوير اوفر ال 2 تايمز ال 84، يعني ال A هتبقى 161,572 متر بير سكند، ودي هتبقى الإجابة نمبر B. نمبر 21. دي مسألة حلوة قوي وهترجع لنا جزئية حلوة جدا من المنهج. ازاي افرق بين ان ال 3 equation of motions دي احنا قلنا ان علشان استخدمها لازم تكون الانترفال اوف تايم اللي انا بحل فيها بادئه من الزيرو، وبين الافريج فيلوسيتي لما يطلبها مني عند انث سكند معينه. تمام. طيب نشوف المسألة بتقول ايه. A particle move with uniform acceleration. Uniform acceleration يعني ايه؟ Uniform variable motion. It covered during the first 4 seconds from its motion a distance 200. اوكي. Then خلاص يبقى انا تعالوا نفسر الجزء الاولاني ده. انا عندي particle بيتحرك بيونيفورم acceleration. it covered during the 4 seconds يعني بادئ من التايم equal 0 لغايه ايه؟ ال4. عندي interval اهي بادئه من 0 لغايه ال4. تمام كده. from its motion قطع لي distance 200 متر. اوكي. طيب then it covered 50 متر بعد كده. covered 50 متر during ايه؟ during 7 and 8 seconds. 7 and 8 seconds يعني هنا 6 7 8، يعني المسافة دي قطعها فين؟ في ال 2 seconds. طيب انا هنا تمشي معايا ايه؟ ال 3 equation of motion عادي جدا، واقدر اعوض بالتايم بالفور. تمام. لان التايم عندي هنا بادئ بزيرو، دي انترفال، والتايم بتاعي بادئ بزيرو. لكن هنا
هستخدم الايه الافريج فيلوسيتي ان انس ايه سكند. طب تعالوا نشوف الكلام مع بعض. ادي هقول ان دي المرحله الاولى ودي المرحله الثانيه. طيب نشوف كده. هنا عندي اس وعندي تايم. اوكي، يبقى هاخد السكند equation of motion اللي هي الاس equal v نوت t بلس هاف a t سكوير. تمام كده. طيب الاس equal كام؟ equal 200 متر. الفي نوت مانيش عارفاها. التي 4 عادي، هنا بعوض بالفور بلس هاف الاي مانيش عارفاها. التي سكوير ايكوال ايه؟ ايكوال 4 سكوير اللي هي 16. طيب نصفي الكلام ده نهندمه شويه. 200 ايكوال 4 في نوت بلس 8 اي. تمام. لو قسمت على 4 يبقى 50 ايكوال في نوت بلس 2 اي. تمام، ويبقى دي الايكويشن نمبر 1. اوكي، انا هعملها كده علشان ايه؟ نشوف الفرق بين الاثنين. اوكي، هنا بقى في الجزء ده الستيج نمبر 2 ايه اللي حاصل؟ انا عندي الاس ايكوال ايه؟ الديستانس هتبقى الفي افريج في التوتال تايم. تمام، التي ايه؟ التي توتال. طيب الفي ايه اللي هي بتساوي ايه؟ الفي نوت بلس الاي تي. تمام، دي ايه؟ دي الفيرست equation اوف موشن. بس خلي بالي انا هنا مش بادئه من الزيرو، فهستخدم هنا التي ايه؟ التي افريج. تمام كده، تايمز التي توتال. طيب تعالوا بقى نشوف التي توتال هنا ايكوال كام. انا عندي الانترفال دي ايه؟ 2 seconds، يبقى التي توتال ايكوال ايه؟ 2 seconds. اوكي. طيب التي افريج هي 6 بلس 7 بلس 8 اوفر 3، يعني التي افريج ايكوال ايه؟ ايكوال 7. تمام. طيب تعالوا بقى نعوض بالكلام ده. هو قطع ديستانس قد ايه؟ ايكوال 50. تمام، يبقى الفي نوت انا مش عارفاها بلس الاي برضو مش عارفاه. التي افريج ايكوال كام؟ ايكوال 7. طب التي توتال ايكوال كام؟ ايكوال ايه؟ ايكوال 2. اوكي. طيب اقسم على 2 يبقى 25 ايكوال في نوت بلس 7a، وتبقى دي الايكويشن نمبر 2. طيب هنحط بقى الايكويشنز دي تحت بعض كده ونحلهم مع بعض. ادي ال 50 equal v نوت بلس 2a، وادي 25 equal v نوت بلس 7a. انا هعمل subtraction، يعني هغير الاشارات هنا. اوكي، يبقى ال v نوت راحت مع ال v نوت، وهنا اتبقى لي 25 equal negative 5a، يعني ال a equal negative 5 متر بير سكند سكوير. اوكي، نعوض بقى في واحدة من ال equations دي. هقول ان ال v نوت plus 2 times negative 5 equal 50، يبقى ال v نوت equal 60 متر بير سكند. يبقى انا كده جبت ال v نوت وجبت ال a. هو طبعا كان طالب ال v نوت، يبقى الإجابة نمبر C. ال v نوت equal 60 متر بير سكند. نمبر 22 VAB equal 15 in the direction of C، وال VA equal 35 في نفس الدايركشن. then ال VB equal A في نفس الدايركشن. طيب دي ايه؟ دي relative speed. ال VAB equal ال VA minus ال VB. طيب ال VAB equal A equal 15، وال VA equal 35 minus ال VB، يبقى ال VB equal 35. ال VB هجيبها في السايد ده واجيب ال 15 الناحية دي، يبقى 35 minus ال 15 equal 20 متر بير سكند.
وده الاختيار نمبر سي، مباشرة جدا. Number 24. A body is moving in a straight line with uniform deceleration of magnitude 4 meter per second square to be at rest after 20 seconds. Then the magnitude of initial velocity equal قد ايه؟ طيب عندي body moving in a straight line with uniform deceleration، يعني دي uniform variable motion. عايز يعرف ال V initial، اوكي، وبيقول لي ان هو ماشي ب deceleration. ادام deceleration يبقى minus على طول 4 meter per second square to be rest after 20 second، يبقى بعد 20 second البارتيكل ده هيحصل له ايه؟ هيحصل له ان هو يقف، يعني ال V final equal ايه؟ equal 0. طيب دي uniform variable motion، يعني 3 equation of motion هم اللي شغالين معايا. عندي given A و T و VF، واللي باقي هو ال V initial، يعني أنسب equation هتبقى ال first equation of motion اللي هي ال V equal V naught plus ال AT. طيب نبدأ بقى نعوض. ال V equal 0، ال V initial هي اللي أنا عايزاها plus ال A اللي هي negative 4 times ال 20، يبقى ال V naught equal 80 meter per second. الاختيار number C. Number 30. A car covered a distance 50 kilometer within 1 hour. Cover 50 kilometer within 1 hour, then stopped at rest for half hour, then moved in the same direction a distance 30 kilometer within half hour, then the average speed equal ايه؟ طيب هو عايز ايه؟ عايز الافريج سبيد. طب احنا متفقين دي طبعا كلها يونيفورم ايه؟ يونيفورم سبيد، يعني يونيفورم موشن، ما عنديش اي اكسلريشن، يبقى ال V average equal ايه؟ equal ال total distance على ال total time. تمام كده؟ طيب تعالوا بقى نشوف ايه اللي حاصل. الكار دي covered distance 50 كيلومتر in ايه؟ in 1 hour. هرسم انا تايم لاين كده، اوكي. قطعت هنا 50 كيلومتر، اوكي، في وقت قد ايه؟ في 1 hour. تمام. وبعدين then the speed at then stopped at rest for a half hour. جت بعد كده قامت واخدة ايه؟ half hour. راح ماشي. then moved in the same direction distance قد ايه؟ 30 كيلومتر. 30 كيلومتر في قد ايه؟ في half hour برضه. طيب يبقى ال VA اللي هي ال average speed equal ال total distance. ال total distance اللي هي ايه؟ 50 كيلومتر. 50 كيلومتر بلس ايه؟ ال 30 كيلومتر. طيب على التوتال تايم، ها منساش اخد الريست تايم، لاني باخد التوتال تايم، يبقى الريست تايم اللي هو ايه؟ طبعا هنا عندي كيلومتر وهنا اور، الايه؟ اليونتس compatible مع بعض، ما عنديش اي مشكله فيها، يبقى 1 اور وهاف اور وهاف اور، يعني عندي ايه؟ عندي 2 اور، يعني 80 over 2 equal 40 كيلومتر بير اور، اللي هو الاختيار رقم دي. بكده نكون وصلنا لنهاية الموديل بتاعنا. بتمنى تكونوا استفدتوا، يا رب. بتمنى لكم النجاح والتوفيق. دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.